السلام عليكم. في الثمانينات حصلت قصة رعب روعت أهل المناطق الداخلية في الكويت، منطقة الروضة ومنطقة العديلية، عن شخصيتين يذكر أنهم ينطون البيوت، وصاروا الأهالي يخافون من هالشخصيتين. طبعا انتشرت أوصاف حسب ما بلغوا بعض الضحايا أن هالشخص الأول ما راح أذكر اسمه وعائلته معروفة، أنا ما راح أذكر اسم العائلة، لكن يسمونه الأسمر. طبعا مو الأسمر بالكويتي، يسمونه اسم ثاني، لكن عشان احنا ضد طبعا العنصرية نبي نقول إنه الأسمر. والثاني يسمونه فلان العيمي، يعني فلان الأسمر وفلان العيمي. هذا اللي أطلق عليهم، وأنا متعمد أذكر هالأوصاف علشان الأهالي القدم يذكرون القصة هذه. إيش سالفتهم الأسمر والعيمي؟ هذول الله يسلمكم كانوا يترصدون البيوت ويدورون البيوت اللي ما فيها رجال، يعني يعرفون مثلا صاحب البيت هذا مسافر ولا الوقت هذا يكون في الدوام، ينطون على البيت بهدف شنو؟ لا هو بهدف سرقة ولا هو بهدف قتل، لا، السالفة أخلاقية. فكان هذا العيمي راقب والأسمر ينط البيت. طبعا يكون أكيد عارف أن البيت في بنت مثلا، يعني ما في شباب، ما في رجال، عارف أن الوضع فقط بنات ويقدر يسيطر عليهم. والولد هذا الأسمر يمتلك جسم رياضي، انه يقدر ينط السور بسرعة ويدش البيت مالكم بالطويلة. اول قصة حصلت في منطقة الروضة، نطها الأسمر هذا واعتدى على بنت، اهلها كانوا مو موجودين، وانحاش البنت. بعد ما هرب المتهم الأسمر بلغت أهلها لما وصلوا وبلغوا العمليات وقعدوا يدورون ويرفعون بصمات، لكن المصيبة أن الولد هذا ما في أي شيء يرشد عن هويته. يعني حصلت القصة الثانية، وكانت هذه القصة أبشع من الأولى. قاموا يراقبون أحد المنازل في منطقة العديلية، قام هالأسمر هذا ونط البيت. ليش يعتمدون فكرة انه ينط البيت؟ في السابق اول الثمانينات واخر السبعينات كانت غالبية البيوت في الكويت لها نظام انه يكون في اول البيت سور صغير، يعني ممكن اي شخص انه يتسلق وينط، وبعدين يكون نفس الحوش، بعدين يكون في باب الصالة، ومعروف ان باب الصالة يكون مفتوح، انه ما عليه خوف انك تخليه مسكر وكذا. اهم شيء انه يكون باب اللي على الشارع هذا. فهذا كان يستغل الموضوع هذا وينط السور ويدخل على البيت، يكون طبعا راصد البيت ويعرف منو داخله. نط على البيت اللي كانوا يراقبونه في منطقة العديلية، ولقى الفتاة اللي كان يترصدها، بنت كانت بالعشرينات بالعمر، وقدر انه يعتدي عليها ويدنس شرفها. حسبي الله ونعم الوكيل. لكن المصيبة ان لما ترك هالبنت هذه وكان على وشك انه يطلع من البيت، اكتشف ان ام البنت دخلت البيت. توقعوا شنو سوى؟ قام واعتدى كذلك على الام وهرب من البيت. يذكر ان هذا اذا هرب من البيت كان ما يلحق حتى يلبس ملابسه، يطلع يعني اللي هو السروال الصغير هذا، وياخذ ملابسه بايده، يطلع ركض من البيت ويركب سيارة مع صاحبه العيمي. وبدت الجرائم
يعني تذكر بنفس التفاصيل، فحاش أهل المناطق هذه رعب. وفي ممكن كثير من القضايا ارتكبها، لكن في ناس الله يستر عليهم يبون الستر ويتحسبون عليه، يعني ما قدروا يصيدونه وما يبون فضيحة. يعني مالكم بالطويلة، يوم من الأيام الجريمة الثالثة كانت بنفس الطريقة تقريبا. نط على بيت وهو طالع شاف أحد الجيران، لأنه يعرف أهل البيت. وليش أقول لكم أنه أسمر؟ لأن هذا الشخص هو اللي قال أن هذا الشخص أسمر، وهذاك شكله قال عيمي، علشان كذي أطلق عليهم هالوصف هذا، فلان الأسمر وفلان العيمي. فلا شلون اشتبه بالولد؟ لأنه شاف أن لما طلع من البيت كان ماسك ملابسه بإيده، لابس بس اللبس القصير هذا، وشاف شكله وبشرته يعني لونها أسمر، وعارف أن أهل البيت هذول ما فيهم سمر. طبعا احنا ضد العنصرية، لا تفهموني غلط، لكن هذا الواقع اللي حصل. هني تم تثبيت أوصاف المتهمين بشكل أدق، والرجل هذا قدر ياخذ بيانات هالسيارة ودخل كشاهد عيان في القصة. تم تسجيل قضية، وبدأ عاد التحريات تضبط صاحب السيارة اللي هو العيمي، وفعلا اعترف على صديقه الأسمر. تم إحالتهم للمحاكمة وحكم عليهم بالإعدام. لكن طبعا كالعادة كانت بالثمانينات، جانا الغزو في سنة 90، وصدام ما قصر طلع هالمجرمين اللي كانوا كلهم غالبيتهم على وشك الإعدام. ولا للمعلومة اللي راح تصدمكم، أن في فترة الثمانينات كانت أكثر فترة حكم على أشخاص بالإعدام، منهم في عمليات إرهابية مثل ما ذكرت لكم في القصص الماضية، ومنهم اللي اختطفوا الطيارات، ومنهم اللي فجروا المنشآت النفطية. كلهم كانوا في الثمانينات. من حسن حظهم أن طلع لهم صدام، وهو اللي يوم الغزو طلع المساجين وانحاشوا كلهم. وإلى اليوم في بعض الناس الكبار يعني يذكرون قصة المجرمين فلان الأسمر وفلان العيمي. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.